جدع. اول مره اشوف واحد شايف كده. هو مش هيمشي. هم متزعلين. هم فاكرين ان ميسي هيمشي. مش هيمشي. وانا اللي بقول لك وقع دي اهو. ربنا هينصره. الراجل ده ربنا نصره. وهو هيمشي. يعني انت بتضحي بالشعب المصري كله وده مصري. الشعب كله مين قال لك بتضحي بالشعب المصري؟ يا عم هو انت رايك لو انت الشعب المصري. هو انت الشعب المصري. هو انت لوحدك الشعب المصري. وانا مش هيدا الشعب المصري. هو الشعب المصري. انا بدعيله يا عم. انا بس انا مش شعب مصري. استنى بس. انت بتجمع الناس اللي احنا مش اخوانا. 10 20 مش شعب مصري. كلمني بس كلمني. انت بتجمع حمله معينه صح؟ بهدف معين وفكر معين. مش لازم تسمعني. لا ما انا سمعت. لا انتوا بتهاجموها. لا ما انا سيبك من اهل وعشيرتي بس. اقول لك على حاجه. تكلمني انا تكلمني. انت واحنا بنحترم اللي انت بتعمله. طب بس كلمني بس. احنا الشعب الواحد اللي بيعملوه لحركه التمرد. انا مش تمرد. طب هقول لك بس لحركه التمرد. هل احنا يا اخوانا اللي بقى فيها مش انت عاوز تسمعنا؟ معلش معلش خلاص بس كده. انا مش عايز اتكلم.